السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم معانا فيديو جديد كيف تسوي server حرب البيض. طبعا لا تنسون like واشتراك اذا ما كنت مشترك بالقناة، واكتبوا اي شي بالتعليق، حتى لو الو، حتى لو hello، المهم بس اريد اقرا التعليق. اول شي لاني طبعا ما نسوي، انتو شو تحسبون؟ تدوسون على هاي هنا، تكتبون هنا هاي. المهم راح اشوفكم اياها بس ايش نظري. هاي تكتبون هنا ب server address، تكتبون bta.lbsg.net، وفوق تكتبون اي اسم، حتى لو خيط بيطي، المهم يصير. وطبعا تدوسون save save. ما اعرف اقرا انجليزي، اقول لكم هسه كذا شاقة شباب. المهم بعد ما سويتوا هذا ال server دوسون عليه. سأبشركم نظرة سريعة وهعلمكم شلون تسجلون بيه. ما ادري، يمكن فصل النت، فصل النت سعيدة. بسوي اثنين طبعا. تسجلون، تروحون على ذيك اذا النت ضعيف. المهم حيطلع لكم هاي كاملة. تدوسون هنا على الرسائل، تسجلون اسمه، تكتبون اي اسم هنا يطلع لكم. هنا مثلا اكتبوني هاي، تكتبون من هنا طالع لكم مثلا هاي هسه يطلع هنا، وادوس صح وتصير مسجل. طبعا انا مسجل ما له غير تسجيلي. وهنا طبعا ما هسه اشوفكم شلون تلعبوها بعد التسجيل. نت ضعيف ترى، لا اقول لكم. هنا طبعا يطلعون هواي هسه، بس النت ضعيف ماكو هيك بشكل اللعب. هاي بس اللي عليها اسمه خضرة تقدرون تدخلولها. هسه مثلا بس ادوس على هاي ادخل الخضرة مكتوب عليها، هسه محطوطة بدائرة، وذني ما اقدر ادخل لهن لانهم قطات. مثلا ادخل نظرة سريعة، ما اقدر ادخل بها لانه النت ضعيف. السلام عليكم ورحمة الله شباب.